اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا السماوات ورب الأرض رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا وتبارك الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت فيه راحة لي من كل شر. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاءك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم لا سهل إلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنيني بفضلك عن من سواك. اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. إنا لله وإنا إليه لراجعون. اللهم أجرني في مصيبتي و
واخلف لي خيرا منها. اللهم أحيني كريما وأمتني شهيدا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب